اعتقال الرئيس السوري أحمد الشرع ووزير الخارجية أسعد الشيباني في الولايات المتحدة الأمريكية. هلا هذا الخبر أكيد قولا واحدا يعني بدكم تسمعوه، فهو منفي. أنا آسف يعني قصرنا شوي صغيرة يعني بتنفاية الأخبار هاي بسبب انشغالنا بتغطية الحرائق، بس يعني هو منفي يعني ممكن إنه بعد شوي تشوفوا الخبر، تشوفوا عقوبات جديدة، قوانين عقوبات جديدة على سوريا، كلها منفية يعني. والخبر الحقيقي هو ما ترون إن شاء الله. ولما بتزغردوا فرحا بإزالة ورفع جميع العقوبات عن سوريا، وإن شاء الله البلد رح تعمر بأهلها حبايب.